لما تكون ماشي أو قاعد وباصص على حاجة من غير ما ترفع راسك أو تنزلها لتحت، يبقى الشيء اللي انت باصص عليه ده في مستوى نظرك، وفي الحالة دي مش هتشوف من قمة الشيء ده غير خط مستقيم أو أقرب حاجة للخط المستقيم. لكن لو رفعت راسك لفوق عشان تشوف الشيء ده، يبقى ساعتها مش هتشوف القمة غير عبارة عن زاوية بتزيد حدتها كل ما الشيء ارتفع، وده في حالة المجسمات اللي ليها زوايا، وده اللي بنسميه فوق مستوى النظر. وفي الحالة دي ممكن تشوف قاعدة المجسم لو هو مش محطوط على الأرض. أما بقى لو نزلت راسك لتحت عشان تشوفه، فساعتها هتشوف قمته ومش هتشوف قاعدته، وده اللي بنسميه تحت مستوى النظر. يعني 3 حالات. الكلام ده بينطبق على كل المجسمات زي المكعب والاسطوانة والمخروط والهرم وأي شكل مجسم، إلا الكرة طبعا عشان هي ملهاش ولا قمة ولا قاعدة. طيب، في بقى صيغة مبالغة للكلام ده. يعني لو عايز أعبر عن مبنى شاهق الارتفاع، أو صرح عظيم مثلا، أو تمثال مشهور جدا، أو حتى رجل قوي صاحب إنجازات، أو مثلا راجل قوته العضلية هائلة، أو بطل من الأبطال الخارقين، أو إنسان جبار مثلا، أو ظالم، بعبر عن أي حاجة من الحاجات دي بمنظور عين النملة أو ants eye view، وده اللي بنرسم فيه الحاجة كأننا شايفينها من تحت قوي. أما بقى لو العكس هو الصحيح، إني أشوف الحاجة صغيرة قوي، يعني لو هعبر عن شخص خاضع ضعيف مثلا، أو حد شايف لاندسكيب من طيارة، أو برسم رسمة تعبر عن منظر سياحي من فوق، أو حتى المهندسين اللي بيرسموا مدن جديدة مثلا، فهعبر عن الكلام ده بحاجة اسمها عين الطائر أو bird's eye view، وده معناه إننا شايفين الشكل من فوق قوي. يبقى كل ما المجسم نزل تحت مستوى النظر، قمته بقت أكبر وأوسع وأقرب لشكلها الأصلي اللي احنا عارفينه، سواء كانت القمة دي مربع أو دايرة. وكل ما طلع لمستوى النظر قمته هتصغر لحد ما تختفي عند مستوى النظر وتتحول لزاوية فوق مستوى النظر في حالة المجسمات اللي ليها زاوية، وكيرف في حالة المجسمات اللي ملهاش زاوية. ومن هنا نفهم إن الفنان لازم يرسم معتمد على عينه وملاحظته، مش على الجانب المعرفي لديه. طيب، احنا عرفنا ازاي نرسم المكعب بوش مربع كامل. طيب لو عايزة ارسمه من الزاوية، ساعتها هرسم 3 خطوط رأسية متوازية بتمثل 3 زوايا من زوايا المكعب، وهوصلهم ببعض. بس هراعي بقى هنا موضوع مستوى النظر ده، يعني لو القمة هتبان هرسمها، لو مش هتبان مش هرسمها، ايا كانت ابعاد المكعب او متوازي المستطيلات. والكلام ده بينطبق على الهرم كمان. مهم جدا اننا نعرف ان لازم لما نرسم عنصر او مجموعة من العناصر لعمل لوحة اننا نعمل خط ارض او خط للترابيزة. طب لو تخيلت ان العنصر ده على ترابيزة عليها مفرش كاروهات مثلا، هل الصح اني ارسم الكارو ده كده، ولا اني اميل الخطوط كده؟ طبعا باين جدا من الشكل ان اللي على اليمين غلط واللي على الشمال هي اللي صح. اي حد هيشوف الصورة اللي على اليمين هيقول دي كرة شبكت في سور من السلك، مش عنصر على ترابيزة اصلا. يبقى انا عشان ابين البعد والعمق في اللوحة، لازم الخطوط تبقى في المنظور، وهنا ميل الخطوط هيعتمد على زاوية الشخص الناظر، وفي كل الأحوال الخطوط اللي بالعرض مش هيكون فيها ميل.